أنت الحبيب المصطفى أنت الأمين يا خير خلق الله خير المرسلين يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين أنت الحبيب المصطفى أنت الأمين يا خير خلق الله خير المرسلين يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين يا سيد الأخلاق يا نور الزمان يا من نرى في هدي بر الأمان أنت النبي الهاشمي محمد أنشك ربي رحمة للعالمين يا سيد الأخلاق يا نور الزمان يا من نرى في هدي بر الأمان أنت النبي الهاشمي محمد أنشك ربي رحمة للعالمين أنت الحبيب المصطفى أنت الأمين يا خير خلق الله خير المرسلين يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين علمتنا حسن الفضائل والقيم ميزتنا بالدين من بين الأمم علمتنا حسن الفضائل والقيم ميزتنا بالدين من بين الأمم لما هباك الله خير رسالتي فيها قطعت الشك بالأمر اليقين أنت الحبيب المصطفى أنت الأمين يا خير خلق الله خير المرسلين يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين